وأي صفة؟ عم صور، عم صور بس. معلم محزر شو؟ هدول بدهم شي ساعة، ساعة ونص لسه. شو ساعة، ساعة ونص؟ تنتين موعدين صار تنتين ونص، هلا 10 دقايق بيكونوا هون. طب بالسلة خلصت وقت. والله فاتح باقي التواصل. حياة امك سلينا. والله فاتح باقي التواصل. مش انا حتى هي مع وفيق حبيب وقلبها دليل انه اي. طيب قوم قوم نجلس قعدتك لروح اول رصيد. لك قادر تدق الرصيد. لك يا اخي ما بدي افتح باقة من ليه؟ باقة ورد ولا باقة؟ بالله قوم بعد شوي لحول رصيد وارجع. صحيح انت سرياتي ولا MTN؟ لا MTN. كرتك سرياتي. لك يلا حول رصيد. سي. يا شباب اليوم الضرب ببدر الحرج. رح اخفي له الميتور لنشوف شو بده يعمل، لنشوف ردة فعله. طبعا انا بس في شغله بدي اقولها للعالم، انه انا مفتاح بدر بيضل معي عادة، يعني عادي، لانه انا على طول بسوق بميتوره وهو بيسوق فيني، فعادي. مشان الله اذا سألك شفت لي الميتور حدا شاله كذا. قال حولنا 20، قال حولنا 20,000 معلم رصيد، اخذ عليهم 26,000. 20 اخذ عليهم 26، 6000 يعني. شو 6000؟ خواجه يا مو خواجه. حكيت الشباب؟ حكيت الشباب؟ خلصت التواصل. والله حكيت الشباب؟ ما حكيت حدا، انا جايب بدر الازار. عم يبطبر هم اثنين. انا حسيت حالي كبير. ايه ابو المجال؟ وينه؟ بالوحدة. تنتين. عالجلاء. يلا يلا قول يا رب. لا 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 انا ما حكيته لسه، حاكي انت. يلا يلا ماشي سلام. قوم امشي على الجلاء. تمام على الجلاء. طب قالنا بالوحدة، ليش بدنا نروح نساوي بالجلاء؟ طب خلص جاب العالم من هني. جاب العالم، انو عالم؟ مصورين والدنيا. غني والله. وصفة. راح ميتور. شبكك حمار. بالله وين صفيته؟ يعني لا تكذب على اساس ما شفني وين صفيته، قاعد هني صفيته هون. ما فهمت يعني انا اللي انا مغير له صفته؟ انا مفتاحك معي. ايه بس مو انا اللي صفيته. شلون يعني مو انت صفيته؟ وين المفتاح؟ ليكو. ايه شلون يعني مو انت صفيته؟ ايه عادة بضل معي المفتاح، بس عن جد انا ما قربت عليه، هلا مو مو هو طلع. اسمع انا لو مغير صفته بقول له. صفي، لك هنا بالاعتذار يعني عطلنا. بدك تدق له، بس انت فك بس هلا بعدين فكر بس احذر شو. اذا مفكر انه الشغلة انا عن جد وين صافه؟ لك هون صفيته. شلون يعني عن جد وين صافه؟ شو عم يساوي المفتاح معه؟ والله خلصني الموتور بالذات لا تمزح، قلت لك مليون مرة. والله العظيم ما عم بمزح بالميتور. مجنون انت؟ يعني انا بالعادة اذا بدي اقفل ما بقول له. شلون يعني ما بقول له؟ ميتورو، شفت لنا حدا شال ميتورو؟ طبعا احنا كنا ملتهين بالحديث، يعني ما شفنا اذا في موتور ولا لا. كنا ملتهين بالحديث انا والشاب، ما شفنا اذا في موتور هون ولا لا. بعدين ما انا ما شفت حدا مرق. سلموني يا اخي. عجلة لك والله العظيم مزاح بكل الا بالميتور. لك انا مفتاحك ضل معي عن جد، بس والله العظيم انا ما عن شيء. يعني ما خلص بقول لك بدر شو صار له؟ طيب يلا راح يلا يلا شوف شو اخرته. وين صفيته؟ وين صفيته يعني هو؟ طيب شو ساوي؟ شو ساوي؟ لا تساوي شيء، ساوي شيء. ليش عم تحكيني بهالطريقة محسسني انه انا اللي يعني عم يمزح معي غيرك يعني؟ ما مو مزح، ما مزح. لك امزح بكل شيء الا بالميتو. انا لو مازح معك بقول لك انا اللي بطختته. طيب. خلصت المسحة لو انا عم اقول لك. واحد. لك بدر بدك شوف شو بدك لنساوي، بس انا مو معي الميتو. يعني شلون شو بدك، شوف شو بدك نساوي؟ مو معك الميتو؟ والله العظيم وين الميتو؟ بدي اخذ لك اياه معلم، كنت انه بقول له مين رح تحاكي؟ تبع الدورية اللي مرق من شوي. قال لي اذا بدك شي حاكيني. احاكي. ايه معلم كيفك؟ هلا الوحدة صور خلي لي قلبك. معلم انت قريب من هون؟ لك صافف موتوري الفضائي برا. ايه طلعت هلا ما عاد لقيته. هلا ما صار له 10 دقائق يعني. سألت تبع البسطة قال ما شاف حدا، كان ملتهي بالحديث. كنت تبع البسطة نفسه؟ هذا لابس اخضر وبسطه كامل لحافة أكيد. طيب يلا يلا امرك على الباب، مو على الباب حتى مطرح ما شفتني واقف يعني. يلا حبيبي. الله. شو الحل؟ ما حل شيء هيك. ايه معلم. ايه ولا يهمك حبيب، انا على مطرح ما شفتك واقف. ايه تمام. بس لا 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 انا صفيت وفتت لجوا على الحديقة، طلعت ما عاد لقيته. طيب تقبرني على الباب، انا واقف مو على الباب حتى مطرح ما لقيتك واقف. لا في بسطة على اليمين وبسطة على اليسار. طيب يلا امرك. شو هلا؟ كبرتها انت، بركي حدا عم يمزح معك. كبرتها، يمزح معي معلش. يمزح معي معلش، خليه يعرف يمزح، ترى بيمزح بكل شيء الا بالميتو. معلش انا محروق قلبي لهلا على هداك اللي راح. شو حتساوي هلا؟ استنى جايين. يلا قوم نشوف شو بدنا نساوي قبل ما يجوا. شو ها؟ حبيبي؟ شو ها؟ يعني انت لحس رجلي ليش كبرتها ودقدقت؟ يا حمار عم صور، عم صور بس. قصتك يا حمار افهم. ما بعد لا لك ما عبد يصور. لك وما صور بس. بعد بس بس بس. هذا يا جماعة القرق عن جد والله ما معه حق يا شباب. والله العظيم كبرت بيني وبين بدر الحرش للسما. بس يلا من راضي اليوم بندق له على الجاحظ عياره كاسة نسكافيه.